عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير ومراجعتكم تمام. معكم منى ياسمين، واليوم بإذن الله راح نقراو لو كور تاع لي موليكول d'adhérence cellulaire. قبل ما نبدأ نقول لكم إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان، لأني فعلا اليوم راني متعبة، وهذه المرة الثانية اللي نسجل فيها الدرس لأنه سجلته وما تسجلش. فإذا زل لساني بأي كلمة خارج الصفحة، ولا شفتوني نطقت شيء مكان شيء آخر، اعذروني. بسم الله بسم الله بسم الله. وش معناتها؟ ما حبيتش تطلع مونديال. وش معناتها لي موليكول d'adhérence cellulaire؟ l'adhérence cellulaire محسوب الارتباط ولا حاجة نربطوها مع حاجة. مثلا يكون عندنا خلية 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 خلية، هاد الخلايا كامل رانا حابين نصنعو منهم ان تيسو اللي يكون اوف كورس معمر بالخلايا، بصح هاد الخلايا مرتبطين فيما بيناتهم. تسمى وشنو هي هاد الحاجة اللي راح تربط لي الخلايا باش يكونوا لي نسيج ولا ان تيسو؟ سي لي موليكول d'adhérence. الله المستعان. ربي ماله. لحظة أعتذر. إذا أخيرا، la reconnaissance intercellulaire est le processus qui permet l'association sélective de cellules. هذه ما عندها حتى معنى، فهمتها لكم à peu près. L'ensemble de ces interactions est dû à des molécules de la membrane plasmique, les CAM. وشنو هما les CAM؟ les molécules d'adhérence cellulaire. C هي cell ad استنى نسيتها بالانجلي. cell adhesion molecule. Ou les SAM, c'est les molécules d'adhérence à la matrice extracellulaire. بمعنى كي تكون عندنا دو سيلول يديروك تلفت لي الهضره، يديرونجي الصفر شويه، مي انا نحب الصفر. كي يكون عندنا دو سيلول وهاي ليك لا ماتريس اكسترا سيلولير، كي تكون الوصل ولا لاديزيون ولا لا جونكسيون بين هاد لي دو سيلول نعيطولها الكام. وإذا كانت بين هاد لا سيلول وإذا كانت بين هاد لا سيلول ولا ماتريس اكسترا سيلولير ولا هاد لا سيلول ولا ماتريس اكسترا سيلولير تسمى السام. ولا ماتريس اكسترا سيلولير فهمتها لكم لا ديرنيير فوا بلي هي لي غليكوبروتيين اللي غراسها تجمع عنا لي تروك لو تيسو. pardon I'm tired. صح. Les molécules d'adhérence cellulaire sont les glycoprotéines transmembranaires. أول حاجة لازم نعرفوها c'est que ce sont des glycoprotéines. des glycoprotéines transmembranaires. علاش transmembranaire؟ حنا نقولو زعما هاي ليك هذه لا ممبران بلازميك، حاجة ترانسممبرانير، الحاجة اللي تجي هكذا بين تقطعها راكم عارفينها. إذا تشفاو هادوما كنا نقولوا عليهم ويت كي نلحق لهم نفهمكم. au cours de développement embryonnaire malgré l'embryologie ماشي بزاف mon module préféré و c'est pas mon point fort، مي نقدر نقول لكم بلي زعما اصلا مع الاول يكون مكون من خلايا الجنين، هذوك الخلايا يرتبطوا فيما بيناتهم ويتكاثروا ويرتبطوا ويتكاثروا ويرتبطوا باش يصرالنا ان ديفلوبمون امبريونير باش يولي عندنا ان امبريون. Chez l'adulte normal, pour la maintenance des épithéliums et la réparation des cellules. وش معناتها la maintenance des épithéliums؟ la maintenance هي الاحتفاظ
بصحة هاد لي زيبيثيليوم قلنا باللي c'est un tissu qui va tapisser la face interne, surtout dans les cavités. Et la réparation tissulaire حنا على بالنا بلي لي سيلول يموتوا تسمى كي يموتوا لي سيلول يجيو سيلولات جدد في بلايصهم ايا تسمى هاد لي موليكول داديرونس ديما الحاجه الجديده اللي تجي تربطها مع صاحبتها كي فا نو بيرميتر نريباريو la notre tissu voilà. Dans certains processus pathologiques في بعض الأمراض كيما l'inflammation et le cancer اللي راهو جاي في الطريق نفهمكم très bien. C'est pour ça أنا حنصوتي. هنا أول حاجة هاد الطريقة كيفاش هاد لاباج كيفاش ننصحكم تحفظوها. ديروا ان طابلو. أول حاجة الخانة الأولى الأسماء تاعهم، الخانة الدوزيام اسكو سام ولا كام، الخانة الثالثة اسكو ديبوندون ولا انديبوندون للكالسيوم باش تحفظوهم فاسيلمون. دوك احنا عندنا 4 1 2 3 4 وفي هاد لا فيديو ان شاء الله راح ندير لكم غير الان والدو مي نسيو نشرحوهم تري بيان. La première superfamille, c'est les immunoglobulines, les CAM. Ils sont indépendants du calcium extracellulaire اللي يجي خارج الخلية. Les cadérines, c'est des CAM, les sélectines, c'est des CAM. برك les intégrines يجوا soit SAM, soit CAM. بمعنى يجوا بين la matrice extracellulaire ou la cellule, ou la cellule et la cellule et la cellule. صح قلنا لي كاديرين ils sont هادو ما بين ثلاثة ils sont dépendants للكالسيوم extra cellulaire فوالا اللي يكون خارج لا سيلول. très bien très bien très bien. دوكا هادو لي ستركتور ولا نقدروا نقولوا المكونات ولا كيما حبينا نسموهم راح نقراوهم بكامل لي ديتاي ونحفظوهم نورمالمون بار كور تما سي بور سا راح نصوتيوهم هنايا راح نقراو تاع كل وحده في لا بارتي تاعها. لا بارتي تاعها هنا قالك il existe plusieurs modes d'adhérence selon le type de molécule d'adhérence. هنا راح نصوتي لكم هاد لاباج نروحو ديريكتومون لا فوتو باش تفهموا très bien باسكو هي جينيرالمون كي نقراو بلي فوتو تجينا ساهله. هنا عندنا لي سيلول هاي سيلول مع سيلول وبيناتهم دي ليزون ولا هاد لي ليزون اللي نسموهم لي غليكوبروتين. صح هنا كي نقولوا هنا راهم ويقدروا يكونوا عندنا سوا لي ميم سيلول زعما ا ولا ا بي تما ماشي نفس لا سيلول لي ليزون يقدروا يكونوا لي ليزون كيف ولا ماشي كيف كيما هنا زعما راهم لي دو روز وهنا راهم وحده روز وحده اورانج ماشي كيف. سي بور سولا راه عندنا تسميات باش نسموهم باش تسهلنا الخدمه وباش زعما واحد كي تقولوا فلان هاد لو مود داديرونس يجي اوموتيبيك هيتيروفيليك خلاص او عارف هو وشنو اكزاكتومون اوموفيليك هيتيروفيليك باردون اوموفيليك هيتيرو تيبيك باغ اكزومبل. صح ياسمين هكا كي تهضري وكامل ما فهمناش وشنو ايتيرو تيبيك ديجا واش معناتها ايتيرو واش معناتها اومو. ايتيرو كي كنقولوا ايتيروجين بمعنى غير متجانس بينما لو مو اوموجين بمعنى متجانس. صح واش معناتها تيبيك واش معناتها فيليك.
كي نهضروا على التيبيك صافي رانا نهضروا على لا سيلول، بينما كي رانا نهضروا على الفيليك رانا نهضروا على لا ليزون دو لا ليزون فوالا لا ليزون. صح دوك نعاودو بطريقة سهلة وبسيطة. كيكونوا لي دو سيلول كيف كيف نسموهم اوموتيبيك، كيكونوا ماشي كيف كيف ايتيروتيبيك. بينما لي ليزون اذا كانوا كيف كيف اوموفيليك، واذا ما كانوش كيف كيف ايتيروفيليك. نورمالمون فهمتو، مي جو في اسيي ان نعاود لكم. قلنا زعما هنا شوف نخيرو نيمبورط كال سيلول، يا سيدي نخيروها باسكو هذه شويه صعيبه. هنا ما عندناش لي ميم سيلول تسمى ايتيرو، وهنا تاني ما عندناش لي ميم ليزون تسمى ايتيرو. صح، لي سيلول واش قلنا نقولوا لهم لي تيبيك ايتيرو تيبيك، ولي ليزون قلنا نقولوا فيليك تسمى ايتيرو تيبيك ايتيرو فيليك. فاسيل ما سيل. نعاودو نقراو ولا مكان معليش. قلنا لا liaison est dite homophilique إذا كانوا les molécules d'adhérence ولا هاد les liaisons sont identiques، وإذا كانوا hétérophiliques إذا كانوا les molécules d'adhérence ولا les liaisons différentes ولا ولا على حساب les cellules. قلنا homophilique إذا كانوا les cellules identiques، hétérotypique إذا كانوا les cellules différentes. صح. هنا في لي زيمونوغلوبولين عندنا لي زانتيراكسيون باردون، عندنا تكون او سوا اوموفيليك اوموتيبيك ولا ايتيروفيليك ايتيروتيبيك، بمعنى سوا كلش كيف كيف سوا كلش ماشي كيف كيف، ما عندهمش الوسط. صح، نروحو ديريكت لاباج لي موراها باش نفهمو. صح عندنا 3 عندنا une trentaine de membres اللي principalement نسموهم عندنا نقولوا principalement عندنا les N cam les I cam et les V cam. صح باش نحفظوهم فاسيلمون بلا ما نقراو. N nerveuse، I intercellulaire، V vasculaire. تسمى N cam تكون nerveuse plus musculaire plus les lymphocytes، nerveuse musculaire lymphocyte. les ICAM قلنا intercellulaire اللي تكون بين les épithélium، و vasculaire voilà vasculaire تكون في les cellules endothéliales. قلنا les cellules endothéliales يكونوا تاع القلب et تاع الأوعية الدموية. Ce sont des glycoprotéines. قلنا كامل c'est des glycoprotéines كي هذيك اللي جايين موراها transmembranaires constituées des brins antiparallèles. des brins محسوب خيوط، antiparallèles محسوب متوازيين بصح بالعكس كيما هنا. شوفي هذه راهي هكذا، هذه راهي هكذا. stabilisé par des ponts des sulfures. وشنو هاد لي ponts des sulfures؟ إذا تشفى هاوليك هاد الحمورة إذا تشفاو في الليسي كنا نسموهم الجسور الكبريتية، اللي هما أقوى الجسور اللي تحكم لي دي بروتيين ولا دي بيبتيد ولا نيمبورت كوا، وتكون بين أحماض أمينية I think سيستين وسيستينين هاكا. ما جيت نكتبها نص ساعة باش نعاود نمحيها معليش. هذا ما كان نورمالمون، هذا هو لو بلوز امبورطون في هاد لاباج. صح، لي رول تاع لي زيمونوغلوبولين بخي استناو نشوفو إذا يتسجل باسكو عييت صافي باسكو مصباح وانا نسجل وهي تعاود ما تتسجليش. Le rôle des immunoglobulines CAM. Ils sont impliqués dans l'assemblage cellulaire. واش معناتها assemblage cellulaire؟ محسوب يقولنا بلي زعما cellule تولي un tissu. C'est un mécanisme qui permet à une cellule embryonnaire de s'attacher au bon moment à une cellule qu'elle aura identifiée. صحيح حنا على بالنا بلي في la vie embryonnaire كل حاجة ترتبط
ولا كل حاجة تصرى في وقت معين، في فترة زمنية معينة، شغل حاجة ما تتفوت. سي بور سا قالك au bon moment. Ainsi un tissu puis باسكو على بالنا بلي عندنا وشنو هي الحاجة، عندنا une cellule un tissu un organe une هذا التسلسل une appareil une appareil ومن بعدك un organisme. زعما اباري واش معناتها اورغان، على بالي بلي تفهموا بلي عضو. اباري زعما حنا عندنا لاباري نقولوا ديجستيف، فيها لي فوا زعما بوكال، ومن بعدك الفارنكس، ومن بعدك لو سوفاج المعده لي زانتيستان غير لي زانتيستان الكولون الريكتوم. هذا كامل اباري اللي يخدم لي خدمه وحده. Chaque organisme كامل الجسم. Il joue un rôle crucial dans la réponse immunitaire. يتشفاو في الليسي كنا كاين هكا واحد الحاجة هكا جسم مضاد، هادوك تاني يعيطولهم لي زيمونوغلوبولين ولا راح لي اسمهم الاخر لي زونتي، راح لي موندي. Il intervient dans le développement du système nerveux كيفاه حتصرالي une migration. هادو كامل دوك نجيو دي فوتو les crêtes neurales، راح تصرالي la migration des crêtes neurales. هذه دوك نشوفوها في لا فوتو. La pathologie, c'est l'expansion élevée de la VCAM, vasculaire, dans les tumeurs et de mauvais pronostic, le mélanome. Le mélanome, c'est un... On a le mélanome, il prend naissance dans les cellules de la peau. Les mélanocytes, les mélanocytes ils vont produire la mélanine. La mélanine, c'est le pigment qui va donner la couleur à la peau. Ça, c'est une tumeur cancéreuse qui est maligne بمعنى مضرة، بمعنى ماشي العكس تاع بنين، qui peuvent détruire les cellules suivantes ou la voisine ou la n'importe quoi. صح دوك نشوفوها. فوالا هادو لي كاديرين. دوك نبداو بلي كاديرين. هي كاينه نصنعو لي كريت، جو سوي سيغ بلي شفتهم اسكو في هاد الكور نسيت، مي لي كريت نورال راهم كاينين، على بالي بلي كاين لي كريت نورال. هاي ديك لي كريت نورال. راكم تشوفوا هاد الغوج، ها هي هنا تبان تري بيان. هاي ديك راهم يكونوا فوقا لي كريت نورال، هاديك يكونوا هنا ومن بعد ينفصلوا ومن بعد تصراهم اون ميغراسيون. لي زيمونوغلوبولين هما المسؤولين على باردون إناز راحت لي يدي باش كنت نهضر. Les cadérines, c'est des glycoprotéines transmembranaires dépendant du calcium. بين كل دومين ودومين كاين الكالسيوم. صح. il est homophilique homotypique فقط. homophilique homotypique. les cadérines نشوفو كاين دو غروب، les cadérines classiques et les cadérines desmosomales. les cadérines classiques les cadérines E نسبة للإبيثيليال، N cadérine nerveuse، P placenta. les VE هما الإبيثيليال plus endothélial vasculaire épithélial. Voilà. Les cadérines desmosomales, c'est les desmoglobules
لين ولي ديسموكولين اللي هدرنا عليهم في الكور بريسيدون، اللي ما شافوش يروحوا يشوفوه سيتي تري بيان اكسبليك. اللي جايين في لي ديسموزوم سي نورمال باسكو قلنا لي كاديرين ديسموزومال محسوب جايين في لي ديسموزوم. صح. Ce sont des glycoprotéines transmembranaires qui possèdent 5 domaines. هذه للحفظ هايليك 1 2 3 4 5 يعني نبداو العد نورمالمون منه معليش 5 dépendant du calcium. Les cadérines s'associent en dimères. واش معناتها ديمير؟ deux sous-unités اللي راهي تبان في لا فوتو. هنا ماهيش تبان بصح هنا يتبان. شوفوا هنا شوفوا راهم un dimère. Quand la concentration s'associe en dimère وقتاش كي تكون la concentration extradesmosomale augmentée. Elle s'exprime en permanence au niveau des cellules. محسوب ديما يكون le rôle تاع les cadérines. La E-cadérine est la mieux connue. Elle intervient dans la compassion de la morule. هادو كامل راح نشوفوهم ونهضروا عليهم في لي فوتو. وي نهضروا على كل وحده وحدها. هذيك المورولة إذا تشوفوا في الامبريولوجي قلنا بلي المورولة هي الفوتوس كيكون فيه بين 16 و 74 سيلول. هذاك هو لو ستاد تاع المورولة. لا كومباكسيون واش معناتها؟ محسوب ضغط تكومبريسيهم. Les E-cadérines sont indispensables à la formation des jonctions adhérentes et des desmosomes et donc responsables de la forme et la polarité cellulaire, surtout dans l'organisation des épithéliums. Les les N-cadérines interviennent lors de la morphogénèse du système nerveux. هذه تاني لي كاديرين كيما لي زيمينوغلوبولين راح يتدخلوا لي لا ميغراسيون تاع لي كرات نورال اللي فهمتها لكم في هذيك لافوتو. L'embryologie c'est pas trop moi, pardon. Ils sont tous impliqués dans le phénomène d'inhibition de contact. وحده سقساتني وشنو l'inhibition de contact ماهيش فاهماتو. حنا على بالنا بلي لي سيلول ماشي كل حاجه شرط تروح للسيلول اللي قدامها، لا خاطر كابابل هذه تكون حاكمه دي تيومور. لو كان تصرا لو كان l'absence d'inhibition de contact راح تنقل لي تيومور ولا الاخر من هاد لا سيلول لهاد لا سيلول. وهذا هو واش يصرا في لو كا دان كونسير. لابسونس تاع هادوما اللي راح تبدا تؤدي الى لابسونس تاع l'inhibition de contact. تسمى حنا نحتاجو شويه خصوصيه بين لي سيلول. هذا ما كان. هذه في لي ديسموزوم يقولنا كيفاش تجي. هاي ليك هاد الفيولي راهم هنا سو فورم دو ديمير. هنا هضرنا على ليميغراسيون تاع لي كرات نورال. صح. نهضروا شويه على هذه التجربه تاع لي رول دي كاديرين دون انيبيسيون دو كونتاكت. امي لي سيلول درنا دي سيلول في هاد لا بواط دو بيتري. هذه هي لا بواط دو بيتري. هاي ليك ومن بعداك واش راح نشوفو بلي لي سيلول لي فون سو ديفيزي. تما زادو شويه حتى وين خلاص ماكسيموم تاع العلبه بيتري. واش يصرا؟ يتصرا اون انيبيسيون دو كونتاكت. تقول لهم ستوب وي دونت نيد اني مور تاع ديفيجن. تسمى باسكو يكون شغل كاين دي بروتيين ميساجي اللي ينتقلوا من هاد لا سيلول لهاد لا سيلول. pardon. كاين دي بروتيين فوالا دي بروتيين اللي فيهم دي ميساج كي va bloquer la division. هذا ما كان. c'est pour ça les cellules cancéreuses فيهم l'absence تاع l'inhibition de contact كيما قلت. La
لا باثولوجي شفيتو هذه ليبيديرموليز بولوز هضرنا عليها في لا فيديو بريسيدونت، قلنا باللي في الطبقة تاع الأدمة تاع لابو كاين ليبيديرم و لو ديرم، بيناتهم هنا راح تنفصل وبالتالي راح يتعمر للماء وتتنفخ. نورمالمون هذا ما كان، هذه ما سي با ترو امبورطون. سي بون، إلى هنا ونتوقف. سبحانك اللهم بحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.